هل الدين بيحث على ان الاباء يبروا ابنائهم، ولا فقط الابناء هي الواجب عليها تبر ابائها؟ الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. طبعا لا شك ان الاسلام او الدين كل الاديان جاءت لتصلح الحياة، واول منظور مختلف عن المنظور المادي اللي احنا عايشين فيه دلوقتي واللي احنا بنشيل الاثار السلبية بتاعته. ايه الاثار السلبية؟ التشتت والتفرق والحياة الصعبة اللي ما بقاش فيها حب ولا ود ولا تعاطف، ده بسبب ابتعادنا عن اننا نصلح حياتنا بديننا. الفكرة انه هقول مثال بسيط، انه زمان في المسيحية وفي الاسلام، المسيحية اللي هي اكتر ديانة كانت منتشرة او منتشرة في الغرب، والاسلام اكثر ديانة منتشرة في الشرق. لو رجعنا ل100 سنة من ورا هنلاقي انه البيت لحد مثلا بداية التسعينات هنلقى ان البيت سواء كان في الغرب او في الشرق كان عبارة عن مسجد او كنيسة صغيرة، لان قوامها كان قائم على نظرة الدين الى هذه الاسرة. فالاسرة يعني قصد حضرتك تقول ان في الفترات ما قبل السوشيال ميديا نعم كانت العائلة تجتمع بما يرضي ربنا سبحانه وتعالى بالفطرة، حتى لو ما كانوش يعني متبحرين في العلوم الدينية. الله ينور على حضرتك. طيب انا عايزه بس اقول ان احنا التليفونات فتحناها، اي حد من ولادي اللي بيتفرج علينا او اخواتي اللي بيتفرجوا علينا وعندهم سؤال في علاقة بر الاب والام باولادهم او عنده مشكلة، ابننا شيخ تامر معانا وهيجاوبكم عليها. اتفضل. طيب، بعد السوشيال ميديا وبعد الاتجاه المادي العالمي اللي بقينا فيه دلوقتي، اللي هو اتجه الى الانانيه والاهتمام بالمظهر والبعد عن تربيه المخبر او الباطن او الجوهر من جوه، بقى البيت عامل ازاي؟ بقى البيت عباره عن فندق او مطعم صغير. انا بدخل على هو ده الواقع. انا بدخل كابن على البيت عشان انام او عشان اكل لقمه وخلاص. والاب كذلك والام كذلك، والترابط الاسري اللي هو كان موجود ما بقاش موجود. زمان كان كله بيتلقى، وده خلي بال حضرتك ده تعليم عميق من بدري ونظريات فلسفيه دخلت في توجيه وتربيه الابناء مع العولمه على مستوى العالم ادت للموديل اللي احنا فيه دلوقتي. زمان كان الموديل الابن والاب والام كل المحور بتاعهم احنا بنعمل اللي يرضي ربنا، سواء مسلم او مسيحي او غير ذلك من اهل الديانات السماويه. بنعمل اللي يرضي ربنا، بنعمل اللي بيرضي الله. دلوقتي كل واحد بيعمل اللي يرضي نفسه. نفسك ثم بعدها الطوفان. طبعا الموضوع مش بالحده دي عندنا دلوقتي، او حتى لو احنا مش دريانين بالظبط، بمعنى ان احنا مش قاصدين يعني انا ومن بعد الطوفان يعني. لا، هو مش بيقولها ومش بيبقى عايش في الوعي بتاعه، هو بينفذها او بيعملها. ولكن هو عايش الحاله وهو ضحيه لهذه الفلسفه وضحيه لهذا الاتجاه العالمي الحاد والعنيف. قد لا يكون الموضوع عندنا دلوقتي بالعنف اللي احنا فيه دلوقتي، بالعنف اللي انا شرحته، ولكن هو اتجاه وقد نصل اليه وقتا ما. يعني ممكن في وقت معين نلاقي نفسنا احنا في جزء منه، ممكن دلوقتي نكون في بداياته ونكون في الوسط. ده محتاج وحدة يعني قياس اجتماعي تقيس الموضوع. انا برضو عشان ابسط لاخواتي اللي بيتفرجوا علينا، مثلا فكرة بر الآباء بأبنائهم مشكلة يعني قتلت بحثا في الفترة الأخيرة بتاعت ابننا اللي والدته رفضت، يعني عمه رماه، والدته توفى ووالدته اتجوزت وكان عايش عند عمه، فعمه مش عايزه، والدته كمان قالت لا أنا مش عايزاه عشان جوزي مش عايزه. وحاجة هي دي الحدة والأنانية اللي احنا بنقول عليها، إن بقى الإنسان محور نفسه، إنه بيدور على مصالحه، ما بيدورش على مسؤولياته. لما بيشوف مسؤولياته بتبقى تجاه نفسه بس مش تجاه الآخرين، ولما بينفذها مبقاش بغرض إنه يرضي ربنا. لو رجعنا ل20 سنة ورا هنلاقي الموضوع غير كده. لو رجعنا ل1300 سنة لورا هنلقى إن سيدنا عمر جاله واحد بيشكي له وبيقول له إن ابني عاق بي يا أمير المؤمنين. فسيدنا عمر وقف وقفة وقال له يا بني، جايب ابنه معاه، يا بني لما تعق أباك؟ قال له يا أمير المؤمنين، أللابن حق على أبيه؟
قال له أجل. قال له فما حق الابن على أبيه؟ ولد كان فيلسوف وعالم وفصيح اللسان، فقال له أن يسميه اسما حسنا أول ما يتولد، وأن يختار له أما صالحة، وأن يتعهده. فسيدنا الولد قال لي يا أمير المؤمنين والله ما فعل ذلك، ما عملش حاجة من دي، اختار أما جاحدة، اختار أما غير صالحة، وسماني جعلا، ولا يتعهدني بالعناية ولا بالرعاية. طب أنت عايز إيه؟ كيف صح؟ كيف ما هي بر ترددات رايحة جاية، ما هي معادلة 1 زائد 1 بيساوي 2. قدم السبت هتلقى الحد، وربنا سبحانه وتعالى بيقول وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول والولد من سعي أبيه. الولد من سعي أبيه. نعم، الولد من سعي أبيه، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالأب راع ومسؤول عن رعيته. الراجل في بيته راعي للأم، راعي للأبناء، ومسؤول عن هذه الرعية قدام ربنا سبحانه وتعالى. طيب